أبشر أيها التائب، أبشر أيها العائد، أبشر أيها المنضم إلى قوافل العائدين. قال سبحانه: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. وقال جل في علاه فاتحا أبواب الرحمة: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وقال جل في علاه: إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. وقال أعز من قائل: إن الحسنات يذهبن السيئات. وقال أرحم الراحمين: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. وقال: يا ابن آدم إنك ما دعوتني ولا رجوتني إلا غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا لا تشرك بي شيئا أتيتك بقرابها مغفرة ولا أبالي ولا أبالي. يا أرحم الراحمين، أبشر أيها التائب، أبشر أيها العائد، أبشر أيها المنضم إلى قوافل العائدين. قال صلى الله عليه وسلم: التائب من الذنب كمن لا ذنب له، التائب من الذنب كمن لا ذنب له. أبشر أيها التائب فإن الله يفرح بتوبة التائبين. أنين المذنبين أحب إليه من سجع المسبحين. يروى أن رجلا سأل ابن مسعود عن ذنب ألم به: هل من توبة؟ فأعرض عنه ابن مسعود ثم التفت إليه فرأى عينيه تذرفان فقال له: إن للجنة 8 أبواب كلها تفتح وتغلق إلا باب التوبة، فإن عليه ملكا موكلا به لا يغلق فاعمل ولا تيأس ولا تقنط من رحمة الله. قال عبد الرحمن ابن أبي قاسم: تذاكرنا مع عبد الرحمن توبة الكافر وقول الله تعالى: إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. فقال: إني لأرجو أن يكون المسلم عند الله أحسن حالا من الكافر. ولقد بلغني أن توبة المسلم كإسلام بعد إسلام. يروى أنه كان في بني إسرائيل شاب عبد الله تعالى 20 سنة ثم عصى الله 20 سنة ثم نظر في المرآة فرأى الشيب في لحيته فساءه ذلك فقال: اللهم أطعتك 20 سنة ثم عصيتك 20 سنة فإن رجعت إليك أتقبلني؟ فناداه منادي أرحم الراحمين: أحببتنا فأحببناك، تركتنا فتركناك، عصيتنا فأمهلناك، وإن رجعت إلينا قبلناك. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات